ça va être ma foire à questions. Donc là, c'est la première. L'intro pratique هذيك هي انه فاطمه غادي نقولها بالفرنسي كنقولها بالعربيه. غنتلاقاو فيديو جديد هذا النهار بحال اللي شفتيو. غتكون غادي نجاوب على نفس الاسئله اللي جاوبت عليهم هذه 4 سنين. دونك خديت اول فوغا كيسيون اللي كنتو سولتوني فيها دي كيسيون جاوبتكم عليها، ودابا من بعد 4 سنين نفس ديك الاسئله غادي نعاود نجاوب عليهم مي بلايله ديال دابا. On va commencer par la première question les questions et qui est l'âge as-tu et est-ce que tu es étudiante. Donc j'ai 26 ans, il a 26 ans le 29 décembre. Pour vous dire qu'est-ce que c'est عندي 26 ans. ما هادي شحال وانا حابسه 22 نطلع في 22 pour moi دابا شحال دابا اللي كنسولني على هاد العمليه يقول لي شحال فاطمه كنقول له 24 pour moi راه كانت عندي 24. المهم كنمشي عامين بعامين دابا عاد جا رياليزي انه عندي 26 ans. Je suis pas étudiante en fait. هنايا كندير يلاه le néerlandais c'est 5 fois par semaine. C'est difficile. Alors, d'abord, j'ai 30 ans. ما غلطاش لاش ديالي، عارفه لاش ديالي مزيان. ماشي بحال شحال هادي bientôt 31 ans. Étudiante, non, je suis plus étudiante. ديك الوقيته كنت كنقرا نيرلاندي بحال اللي قلت لكم صعيب وسولينيو. تحسمنوا ça veut dire vraiment كان كيجيني صعيب بزاف دوكو حبست. Et entre temps بديت الخدمه et ça fait je travaille depuis 2015. Je pense que la vidéo هذه كانت في 2014 تعيدي ولا début 2015 mais bon زعما خدمت juste après la vidéo et depuis je travaille donc je suis plus une femme au foyer بحال اللي كنت شحال هادي. Et sinon what is your favorite film and book? Bah les films en fait شحال هادي كنت كنتفرج في الفيلم بزاف sauf que دابا vraiment بقاو بحال الوقت entre الدار وإناس ويوتيوب ولا باج et tout j'ai pas beaucoup de temps. Alors الافلام والكتب اللي ولاو كيعجبوني ولا اللي كيعجبوني دابا ما بقيتش كنتفرج في الافلام، وليت كنتفرج في المسلسلات والمسلسلات التركيه. شحال هادي ما كنتش كنلقى الوقت، دابا تعلمت انني نبدا نلقى الوقت راسي ونتبع 2-3 ديال المسلسلات في السيمانه. دونك تو سكي سيري تورك وخلاص لي سيري في نتفليكس شوي اكرو. واللي كنتفرج فيها دابا هي لاس تشيكاس ديال كابلي. المهم ما عرفتش واش تبرونونس هكا بالسبلونيه مي هي اللي كنتفرج فيها دابا فريمون عجبتني بزاف. وبالنسبه للكتوبه كنقرا واحد الكتاب دابا اللي سميتو لار دو سان فوتر. هذا واحد لي طاديسخي عاوتاني اللي وصلت له دابا مع الثلاثينات. سي ابروندر ا مون فوتر من لا في دي جون مون فوتر. المهم سي المهم كتاب زوين. ملي غنسالي غنهضر لكم عليه ما حدي مازال ما ساليتو ما غنهضر لكمش عليه مي فريمون كتاب الير. Ton meilleur rouge à lèvres, fond de teint, poudre et mascara. Mon meilleur rouge à lèvres, donc les rouges à lèvres que j'adore, dernièrement que je viens de découvrir, هما les rouges à lèvres ديال كيكو les unlimited stylo. donc كاين هذاك la teinte numéro 13 اللي فوق ما كنديرو شي فيديو ولا شي فوتو. donc vous me demandez c'est quoi وهذا اللي دايره في mes lèvres c'est تاع تاع كيكو. ce que j'adore c'est l'effet par genre ما كاين والو. mon meilleur fond de teint donc je dirais le MAC Studio Fix. J'aime bien. Poudre, elle dit une poudre, elle dit moi j'utilise pas trop les poudres. Et mascara, c'est le L'Oréal, le colossal, le jaune. Je l'adore. Alors, meilleur rouge à lèvres دابا اللي كيعجبوني هو لو ستي مات انك. لا غام تاع مايبلين ستي مات انك حيت انا جادور انني نكون كندير العكا اللي غيبقى شاد لي النهار كامل، اللي ملي غنديرو الصباح ملي غنخرج من الخدمه غيبقى لي فمي، ماشي العكا اللي غادي تفرتت لي فمي ولا اللون اللي غيمشي ولا شي حاجه. اي دوكو هادوما اللي كيعجبوني دابا اللي دايره داير اليوم عاوتاني ولا طانت ديالو 65. هانتوما شوفوا كيفاش داير. هذا سي ان نود راه وريت لكم في لا فيديو نتاع الروتين تاع النهار تاع لو بروميير جور ديال لا رونتري غنخليها لكم هنايا غتشوفوها في الاي اي سا سي لا كولور. بالنسبه لابودر دابا اللي كتعجبني هي لابودر نتاع لورا ميرسي ولا بودر اللي كنت هضرت عليها في لا فيديو اللي قبل هي لابودر ديال ماك اللي ما كنتش كنخدمها مي كتعجبني حتى هي. راكم شفتوها هضرت عليها بزاف. مشيت شريت وحده جديده لان هذيك صافي كانت خدمت لي اي دوبيو انا كنخدم لابودر ديال ماك اي لابودر ديال لورا ميرسي لابودر ليبر اللي كتجي لهنايا لو كونتور دو لي. بالنسبه للماسكارا اللي كيعجبني دابا واللي نتوما ملي وريتكم العكا غيكونوا بالكم في الشفران ديالي دايراه هو لو ماسكارا ديال كلارانس. نسيت سميتو سي لو سوبرا فوليوم ديال كلارانس غنخليه لكم هنايا فريمون حتى هو زوين بزاف. نسيت شنو هو السؤال الاخر اللي كان تنعاود نشوفو. Mon anti-cerne, donc d'abord, je viens de commencer un nouveau anti-cerne. Je vais vous la différence par rapport aux autres ou pas. C'est un anti-cerne de Oriflamme.
Yallah, petit tout, et je vous en dirai bientôt des nouvelles. Sinon, mon anti-cerne préféré, c'est le Fit Me ديال Maybelline. لونتيسيرم شحال هادي كنت كنخدم لونتيسيرم بزاف ما بقيتش كنخدمو وليت كندير بلوتو دي سوا كونتور دو لوي اللي ما كيخليوليش لي سيرم بزاف وكنحاول انني نعس وندير دي ماسك هيدراتون. اي الوغ بحال اللي غادي تشوفوا في هاد الماكياج هذا اللي دايره هاد النهار ما دايره لا فون دو تان لا اونتيسيرم دايره تو سامبلومون ماسكارا فار بوبيير برونزر هايلايت وهكا. دونك فريمون لي سير جو سون كو جو ني بلو بوزوان فحال شحال هادي ولا انا ما بقيتش كنبغي نغطي بحال شحال هادي وليت سي با غاف عندي ديسان سي با لا فان دو مون ماشي خصني ولا بدا نغطيهم وداكشي كامل. المهم ولا عاجبني راسي كيف ما هو. مي الا جيت نقول لكم فافوري لي سافو دير لي عندي شريت ان فيت 3 توالا وزقلتها في لاطنت بثلاثه بهم. دونك عندي نتاع هدى بيوتي اللي جاني شويه مغلوق اللي جو بونس دابا يجيني بما انني تشمشت حتى هو زوين اي الي فريمون تري كوفرون. كاين تاع تو فيس اللي حتى هو زوين وزقلت اللون بشويه مي كيجيني زوين. اي ثالث طاقت ديال طاقت عندي ديال طاقت كنقادو بون واخا كنزقل لا كولور ان فيت كناخذ الا كان مغلوق كنزيد معاه شويه المفتوح ولا كان مفتوح كنزيد معاه شويه المغلوق. وثالث ديال طاقت فريمون هادو هما لي توب انتي سير اللي كاينين دابا سور لو مارشي. ثلاثه بهم عندي مي فريمون ما كنخدمهمش بزاف. وفيت مي ديال مايبلين بحال اللي خرج في لا فيديو حتى هو سا ريست ان دو مي فافوري حتى هو راه عندي ان دو تات. As-tu toujours le ventre un peu relâché après ton accouchement? Et qu'est-ce que tu comptes faire pour avoir un ventre plat comme avant? Donc, quand je vais vous montrer mon ventre, donc, alhamdoulilah, après l'accouchement, donc mon ventre, il n'est pas relâché. Donc, quelque chose de alors, d'abord, après 2 accouchements, واش عندي le ventre relâché ou pas, ما عنديش الكرش مدلة. نشوف دابا. شتيو ما عنديش عندي كريشه هي هذه اللي عندي فوالا سي سا مي ماشي مدلله. وانا كلشي كتكون عندي الكرش منفوخه بلي غاز جو بونس انا واحد الوقيته كتجي بحال راني حبله ب4 شهور الا كليت بزاف ولا المناضله بزاف ولا شي حاجه كلشي كتنفخ مي ما عنديش الكرش مدلل. J'ai pas eu de vergeture parce que tout simplement le deuxième mois donc مازال كلشي ما كايناش. انا le deuxième mois انا كندير لا كريم انتي فيرجيتور تاع الميستيلا. Donc درتها من 2 mois. Donc حتى اللي accouché après 6 mois وانا غير كندير parce que je déteste ملي تيكون ديك الكرش سي موش اون فوا تكون هذاك الكرش فيها دي فيرجيتور بزاف وداكشي. اي لا جو شوكي دو بون كيفاش كنت يمكن لي نفكر فحال هكا نقول انه سي موش اون فام اللي تكون عندها الكرش فيها لي فيرجيتور. بون لا جو بو كومبروندر الا وحدين صغر مني ما تجيهم عاديه ولا شي حاجه باسكو انا كانت كتجيني عاديه اي سورتو عاديه انني نقولها الوغ كو نو بحال راه سي با موش. راه ديك المراه اللي كرشها هكاك تشرطات بالولاد بالحبال هادشي راه باسكو لا دوني في ان انفون تعذبات. لو كور ديالك ما تيبقاش هو لو كور ديالك كتساكريفي بطون كور بور دوني في ان انفون بتا بواتري اللي ما كتبقاش هي هذيك اللي كتكبر واللي كتهبط واللي كيتكونوا لي فيرجيتو شي كامل. Là vraiment je suis choquée de moi. Comment j'ai pu penser ça? كنتبدلو vraiment كنتبدلو mais c'est pas moche. Là هكا comme je suis je m'accepte avec mes vergetures الحمدلله ما عنديش كلشي ما عندي dans d'autres endroits في ذاتي mais je m'accepte بهم tranquille normal et c'est pas moche vraiment. Et je m'excuse الا كنت شوكيت شي وحدين في ديك الوقيته هذيك الا كانوا دي فام اللي عندهم دي فيرجيتور je m'excuse si je les ai choqués mais ولا بقى فيهم الحال مني مي انا دابا بقى فيا الحال من راسي انني قلتها. Le pays que tu rêves de visiter ou نمشي للمالديف. Donc c'est ça pour moi ça va être mes vacances de rêve je crois. Mais نمشي للمالديف ماشي نمشي نجلسو في ان اوتيل عادي ولا شي حاجه فريمون ديك لي دالو اللي في وسط البحر وديك الشيء كامل. Bon, ma destination de rêve, je sais pas فوقاش تبدلات فوقاش ما بقاش المالديف وديك الشيء كامل. certes je voudrais bien نمشي للمالديف ولا نمشي لبورا بورا ولا شي حاجه mais جاتني واحد لا ديستيناسيون كي متوني ا كور اللي بغيت نديرها اللي قلتها لكم في واحد لا فيديو نتاع ريزوليوشن تاع كنت قلت لكم انني بغيت نمشي ندير عمره الحمد لله مشيت درتها هذا العام هذا اي سي اون اكسبيريونس اللي غزاله اللي فريمون كتبدل فيك دو لانتيريور بزاف د الحاجات. ما نقولش انا على التغيير الخارجي اللي بزاف الناس غادي يقولوا لك ولا كيف ما كيقولوا لي ليلى مشيتي للعمره وما درتيش الحجاب وداك الشيء كامل ما تشوفوا
ما غاديش تعرفوا، ما تقول لك لا ما تبدلات فيك والو، ممكن لكش تحكمي على الواحد ولا تضيع على الواحد وانت ما عارفاش انه شنو تبدل فيه الانتيريور، ولا شنو هما لي كونفيكسيون اللي دار مع راسو، ولا شنو هما الحاجات القرارات اللي تاخذ في حياته انه غادي يبدلهم. هادشي كامل ما كلكمش تعرفوا، لان داكشي راه تيكون اول حاجه بينك وبين الله، وماشي شي حاجه اللي هي ملموسه لانه اي واحد ممكن يشوفها من غير انكم تشوفوا ديك لا بيرسون. دونك فريمون سي دي تروك اللي يتبدلوا فيا دو لانتيريور. اي وليت كنفهم انه الناس اللي كيمشيو تيقول لك مشوق باش نعاود نمشي باسكو سي سا. خلينا من تركيا ومن لي فاكونس من داكشي، مي فريمون كنفكرت انا تنقول فوقاش غادي نعاود نمشي ندير ان شاء الله عمره، حيت صافي كتدخل لك شي حاجه كتولي في الدم، لان تشيرش واحد لا سونساسيون، تشيرش واحد الاحساس اللي كتحس به، واحد الرفعه اللي كتكون مرفوع، كتكون ان سيغتان مومون ديك الوقيته نتاع الطواف ولا نتاع اللي كتكون كدير فيها الطواف ديالك ولا في الصفا والمروه ولا شي حاجه، كيكون عندك واحد شي كتكون الارض هنا وانت هنا، كتحس انت كتمشى ما كتحسش براسك انك كتمشى فوق الارض، كتكون ما عرفتش كي نقولها لكم، مي كتكون مرفوع، كتكون ما حاس بوالو، ان ايتا سكوندير. فوالا ديك المهم ما غنعرفش نوصفها لكم، من الناس اللي داروها راه غيعرفوني علاش كنهضر، مي واحد الاحساس ما عمري ما حسيته في حياتي. جي جوست انفي انني نعاود نرجع لتما باش نحس بنفس الحاجه، باش يكون ديك 8 ايام ولا 10 ايام ديالك تكون كلها غير صلاه وعباده، غير انك تفكر عندك تمشي عليا نصلي الظهر، عندك نتعطل على صلاه الفجر، عندك نتعطل على هادي، سي سورتو سا فريمون سي واعره. اي سكي مالورو اي جو تروف كنرجع على راسي مني وجبت سيكو كنخسروا الفلوس في سفرات ولا شي حاجه اللي باغي انك تمشي ديرها عمره، ملي كنقولوا لا نمشي ندوز الصيف نمشي لهاد البلاصه هادي، الوغ كو نون فريمون سي تو لي مويان ولا الا كتجمعي باش تسافري شي بلاصه واحده اخرى، سيري ديري العمره، ولا الا عندك ديري الحج ولا قادة ديري الحج فازي فيلو، لانه احساس اخر. Comment tu te sens loin de ta famille? J'essaie de ne pas trop y penser. Moi je me sens bien. Faut dire que Anna à mes 18 ans donc mon père s'est avec mes parents en face, puis je suis à Marrakech 5 ans. Donc dès que les 5 ans, j'ai appris à être autonome, à me détacher d'eux, à me dire je fous je دايما certainement مثلا مع 3 4 fois 5 fois par jour زعما دايما بحال راني معاه. سورتو كو ملي كنتلاقاو كنجيب لنا بحال حنا كنا مجموعه ملي كتخرجوا شنو عندك كتاكلوا والله ديما يتعاود جونغ زعما دي فراسك راه كلشي عارفه. Ça n'a pas changé. La réponse ديالي ما تبدلاتش. 5 سنين وانا كنت ساكنه بعيده على بابا ماما، ابري جيت سكنت هنايا دابا صافخه دابا 8 سنين ونص غادي تكون. لا كانت 8 سنين ونص، ما 8 سنين نسيت كاع فوقاش جيت في 2011، جيت افريل 2011 افريل 2019، ça veut dire 8 ans et demi وانا هنايا. فريمون ما كنحسش بها، ما كنحسش براسي انني بعيده عليهم، افرك كنهضر مع ماما كل نهار، بابا ويام لينا مازال ما عندي مشكل مع غير تاع الديكالاج غير بيني وبينها، مي فريمون ما كنحسش بها بزاف. وكم توجور ملي كنتلاقاو تقول لك اش كتعاود، تقول لهم ما عندي ما يتعاود. ميم كيسيون كيف جاتك العيشه في الغربه وما تفكريش تدخلي شي نهار؟ ما كنفكرش ندخل شي نهار parce que j'aime bien ma vie ici. يمكن غندخل نهار اللي غادي نشرف وعمري ندير كيما تمشي يدوزو لا retraite dans un pays ensoleillé, c'est sûr c'est pas c'est sûr mais المهم دابا je me vois pas انني ندخل نعيش في المغرب، ما كنفكرش كاع. بون تعيش كي راني وصلت للشرف نيشان، لانني بديت كنقول pourquoi pas لا كريز دو ترونتين. لا كريز دو ترونتين خاصني ندير لكم لا فيديو على لا كريز نتاع 30 عام. يلا ملي اكتشف انني جاتني لا كريز وانا قريت عليها ولقيت راسي جاتني لا كريز بوليد ظريفه البارح اليوم. هادي فيديو واحده اخرى. بون نرجع للموضوع ديالنا. وي شحال هادي كنت كنقول حتى غادي نشرف على نرجع للمغرب، دابا نو تنقول بوكوا نو با اي بونسي، حيت جو سي با مي دابا تنقول انا غير على بناتي على قرايتهم هما اللي قاطاني هنايا، ني بلوس زعما ني بلوس ني موا. بغيتهم يمشيو ني بلوس ني موا يقراو في الدار. علاش دابا تنقولوا زوين جاك؟ ميرسي. ملي تحت لابسه بيجامه. الوغ فريمون سي سا. دونك وي كنفكر في انني نرجع، مابقيتش كنقول حتى غادي نشرف وتا هذا، مي دابا كنقول ملي يدخلوا لونيفرسيتي جونغ مالك وايناس يكونوا في لونيفرسيتي ديك الساعات انا ممكن نخوي بلجيكا نرجع للمغرب هما يبقاو تما، ويمكن عاوتاني دابا 4 سنين تلقاوني راني في المغرب ونقول لكم القرايه اللي كاينه هنا راه كاينه تما. كديرها بحال هادي مني راجل يجي
راك اللي غيتزوج فوالا يتزوج بحياة ان شاء الله. Comment ton mari et ta famille réagissent à cette histoire de partager ta vie sur les réseaux sociaux? Donc mon mari, ouais, il était le premier à m'encourager. En fait, je connaissais pas YouTube. C'est pas que je connaissais pas, mais je savais pas qu'il y avait des filles donc, qui faisaient des vidéos YouTube. En fait, je parle 3 ans ou 2 ans et demi en arrière. Donc moi, c'est allé là, je fais comment il se maquille, tatati. Donc déjà à ce moment-là, elle m'a dit, je me maquillage, genre, genre, je sais pas ce qu'elle dit avant. C'était juste un carajou, un gloss et un trait d'eyeliner. Enfin, là, c'était mon maquillage. Sinon, donc, quand on s'est fiancés, donc moi, il me disait, baraka avec le maquillage, j'ai un trait ou ça fait ma quête. Du coup, comment qu'un carajou qui me fait chez le maquillage? Le maquillage. Du coup, vraiment, dans la belani, ou si on peut le dire. Ouais, il était la première personne à m'encourager. Mais il me dit, je vais commencer à faire des vidéos YouTube. Il a dit, ok, vas-y, tatati, hada. Dès que j'ai une idée, donc il m'encourage, il est avec moi à 100%. Quant à ma famille, donc faut dire que mon père m'a demandé, on a pas le monde. Maman, donc j'ai fait les vidéos d'hier, donc j'ai pas demandé son avis ou la chose. هاد السؤال هذا ديال لا فامي سؤال مهم دابا يمكن لي نجاوبكم عليه. Alors, Mehdi, c'est la personne qui m'encourageait depuis toujours. زعما من الاول ايتو معايا فازي فيه هذاك الشيء بحال اللي كان. ماما fière de moi, عاجبها الحال, elle m'encourage. بابا باغي, هو fière de moi. ملي كيتلاقى شي واحد تيبارطاجي حتى هو هذاك انستغرام ديالي ولا يوتيوب ديالي ولا هذا. بابا بقاش بدا كيتبعني في انستغرام ملي كنت في العمره. تما هو كان كيتبعني. Ça c'est ma petite famille, mes soeurs خلاص هما on est à fond dans tout ça. نجيو la grande famille. Alors la grande famille كاينين اللي متبعيني واللي كنعجبهم واللي ملي كيشوفوني كيقولوا لي برافو ليلى. زعما عجبهم الحال que ce soit mes beaux-parents, ma belle-sœur et quelques tantes maternelles. كاين اللي غير حاضك كيتفرج فيك باش يحضرك باش يشوفك شنو كديري وشنو كتفعلي ويجمعوا بك الكويس ديال اتاي. ديك لي بيرسون هادو كندير لكم كوكو من لهنايا. فوالا هادشي اللي كاين. دونك سي سا malheureusement c'est ça. Une autre question, je veux savoir un peu sur ta carrière professionnelle, ton job et tes études. Ta vie préférée pour passer les vacances et les lieux que tu m'as visités prochainement. Donc, ma carrière professionnelle, j'ai mon parcours scolaire et pas de carrière professionnelle. D'abord, j'ai un parcours professionnel اللي يمكن لي نهضر عليه. Bien sûr, قرايتي ما تبدلاش اللي هو قريت في de cours 5 سنين. J'ai un management spécialisé en gestion financière et actuellement depuis 2015 وانا je travaille 2015 شحال هي 4 سنين. J'ai l'impression que ça 2014 je pense, pas 2014. Oui, depuis 2015 où Anna je travaille, donc je suis cadre financier, responsable financière, je fais tout ce qui est comptabilité, un peu d'administratif mais surtout comptabilité finance donc ça a un rapport avec قرايتي وقرايتي اللي ما كنتش عاقله عليها كتفكر داكشي au fur et à mesure. donc ما تخلعوش الا لقيتي راسكم قرايتيو وداكشي اللي قرايتيه ونسيتيوه عرفوا انكم نهار اللي غتبداو الخدمه داكشي كامل غادي تفكروا. et surtout القرايه راه سي با déjà c'est un bagage que tu as acquis mais c'est surtout une méthodologie, une façon de travailler, une façon في دماغك كيفاش كتبدل. المهم جيسبر كنت فهمتيني شنو بغيت نقول مي با فورسيمون نتاع قريتي نتاع واحد لا فورمول ولا نتاع شي حاجه شي اون فورمول مهم مي سي ديك لا فاصون كيفاش انت كتحلي ديك لا فورمول لا فاصون كيفاش انت كتحلي ديك لو بروبليم هي اللي كتخدمي بها في خدمتك. كتولي عندك اون ميثودولوجي تولي براغماتيك. انا بعدا سوي بيرسون براغماتيك. المهم كتلعب لك كملوا براسكم لازم مشى لهاد التعبير. Préférée pour passer les vacances. Ville préférée au Maroc, j'ai pas. En fait, je suis le genre ملي غنمشي شي بلاصه ما بغيتش نعاود نمشي لها. Je me dis انه en fait j'adore découvrir de nouveaux endroits و je me dis علاش غادي نمشي نحط الفلوس في البلاصه اللي انا عارفاها au lieu que غادي نمشي لبلاصه واحده اخرى qui permettra de découvrir un nouveau pays, une nouvelle culture. المهم بزاف ديال الحاجات. دونك ما كنبقاش كنمشي لنفس البلاصه دائما. عندي فيل بريفيري هذه السيمانه وانا كنقلب على لي بيي لي موان شير
باش نمشي اللي هي اسطنبول. توحشتها بواحد لا فاصون غريبه، ما توحشتش ماكلتها لان انا بغيت ماكلتها غنمشي شوسي داك غادي ناكل داكشي كامل. ما توحشت لومبيونس ديالها وتوحشت نسمع التركيه. جو بونس حيت دابا ما متبعش شي مسلسل تركي، مي غنخص نقلب على شي مسلسل تركي نتبع حتى نوض ضربه عاوتاني في النهار ولا يومين وغادي مسافره. مي سي ما في بريفيري هي اسطنبول. جو سي با مي جو مي سو ريتروفي في ديك لومبيونس ديالها، في الناس ديالهم، في شكلهم فريمون عجبتني بزاف. اي بيان سور مازال ديك القضيه نتاع كنبغي نفيزيتي شي بلايص جداد. دونك انا اسطنبول ولات عندي ولا بغيتها تولي عندي بحال اللي غادي نمشي لفاس. حيت لاني باسي جو بونس مشيت 3 فوا، مشيت 3 فوا اسطنبول. مي فريمون كنمشي خميس بالليل وكنرجع نهار الاحد. فريمون سي جوست غير باش ديك اتنفس نفس جديد. مي جيم توجور نمشي لبلاصه جديده، نديكوفري بلاصه جديده، لان كنقول الفلوس كيتخسروا اللهم خسروا في ديستيناسيون جديده. Quelle est ta marque de luxe préférée et combien dépenses-tu de money par mois pour le make-up? Marque de luxe préférée, صراحة j'ai pas. Donc ملي كيعجبني un produit, une marque, pas forcément par exemple ماشي tous les produits تاع الصالون كيعجبوني، ماشي تاع لونكور كيعجبوني، ماشي تاع استيتور كيعجبوني. خاص لو برودوي هو اللي يعجبني. مي لا مارك j'ai pas de marque préférée. ما ريبونس ما تبدلاتش، ما عنديش اون مارك بريفيري. عندي برودوي يعجبني في شي مارك غادي ناخذ. ما نقولش هاد لا مارك هادي اللي غناخذ منها كلشي. سير بحال دابا عندي باغ اكزومبل كلارانس، جيم بيان لي برودوي ديالهم، مي ça veut pas dire انني je suis fidèle pour certains produits, mais j'aime bien changer. حيت à la base mon métier اللي غادي باش نجي نعطيكم لافي ديالي على كلكو برودوي خاصني نبدل، لان ماشي كلشي عنده لو ميم بودجي تاع لي برودوي، ماشي كلشي عنده. المهم خاصكم نتوما تشوفوا الجديد وخاصني انا نقلب على الجديد ونصرف الجديد. Quel est ton plus grand rêve? Mon plus grand rêve. Question simple. Je crois que j'ai pas de plus grand rêve, j'ai pas de rêve زعما شي حاجة. C'est juste أنني j'aimerais bien نعيش tranquille. Genre tranquille avec ma famille, ma petite famille, ma grande famille. نكون الحمد لله نكون على راحتي، نكون مرتاحة. ما باغياش ما بغيتش وما خاصنيش. جونغ ما محتاجه حتى شي حاجه. سي سا. بون لا ترانكيليتي ونعيش مزيان انا وعائلتي في راحه وهناء، سا ريست لا بروميير شوز. j'ai des rêves, j'avais des rêves enfuis au fond de moi اللي يمكن j'ai réalisé quelques-uns، يمكن quelques-uns مازالين كاينين. mais vraiment زعما ce qui compte pour moi c'est راحة البال، c'est tout. c'est نعيش فرحة البال، ما يسطعني حد، ما سطح حد، ندخل سوق راسي وعباد الله يدخلوا سوق راسهم، سي تو. فريمون جو فو كو سا، انني نكون عايشين مزيان، ندخل لداري وانا مرتاحه، ولا نخرج من داري وانا مرتاحه، نمشي ندير خدمتي وانا عاجبني الحال، وندخل لداري وانا فرحانه انني داخله لداري، سي تو. زعما بلوس كو سا نشرش با غران شوز، وبحال كنقول الحمد لله ما عنديش وما خاصنيش، والحمد لله على كل شيء. Ton meilleur souvenir quand tu étais enfant, c'est tout simplement les moments que je passais avec mes parents ou mes soeurs. Mais ce que je l'ai l'image, j'ai dit que c'est rare en fait, genre elle a 10 ans, on dit que les voyages d'été, les sorties, moi je dis que nos moments en famille, 5, on est 3 filles à mes parents, donc à nous 5, on a des moments. Donc, la question a dit, je pense à ça, à des moments. Je sais pas pourquoi, mais je la question a dit ou la réponse, كرت بها غير هاد الصيف هذا tout simplement. ملي كنا هكاك مجموعين اون سيمين عند بابا وماما في الدار، وي جات لينا جات، المهم دازت زوينه فريمون. ديك تجمعنا في شحال هادي، سورتو كو دابا عرفتي راه ملي كتكبر كنكونوا خواتات، كنكونوا كاملين في دار نو بارون، تنكونوا فهمتي كتجمعي، كتولي ديك الجماعه عاديه، فهمتي انت عادي، راه حنا مجموعين حنا في دار نو بارون. مي الوغ لا، هاد العام هذا سيتي ديفيرون باسكو وئام انا كنت تما في الشمال، وئام كانت مسافره، جات وئام خلطات، ملي خلطات وئام اوكي حنايا وئام وين لينا فين هي، لينا راها بعيده في بوسطن، دونك عاوتاني باش جات لينا ديك الجمعه اللي تجمعنا ما كانتش اوسي فاسيل بحال اللي كتكون لي زاني دافون. دونك بما انها كانت صعيبه، عاد كانت حلاوتها زوينه هاد العام. Et comment ça a été la grossesse en général? La grossesse, je dirais alhamdoulilah c'était bien parce que le premier ما كانش صعيب كاع vraiment. bon بحال محمد جونغ تجيت لي فريز وكان شاد دي بيتي تروك. جاوبتكم على اين؟ دابا غنجاوبكم على مالك في هاد لا فيديو هادي. الوغ مالك توحمت على سكسو،
كنت غير حماق باغي يسكسو او بوين كو ما كنتش كنقد بعدا ديجا في الوحم ديالها كان صعيب، ما كنتش كنقد ناكل، ما كنتش كنقد نشم ريحه الماكله. كان في رمضان فريمون سيتي زعما كان صعيب بزاف. اي جافي انفي تسكسو غنموت على تسكسو شوتي فيه. وديك الوقيته جيتي تري اكتيف سور سناب ودرت له ميساج سناب قلت لهم عافاكم الا كاين شي واحد كنسبونس نهار الجمعه ولا ميم با، عافاكم الا كان شي واحد داير سكسو يعطيني قطير ديال سكسو. اي ان غران ميرسي ا سكينه اللي كانت مغديه عند ماماها وصوبات السكسو وصيفطات لي ميساج قالت لي لا راني درت سكسو ومشيت موراتي خرجت من الخدمه كنجري من الخدمه هزيت معايا معلقه من الخدمه وديتها باش نمشي تكري ديك باش مشيت مول الخطر وباغيه غير فوقاش ناكل وعدتي مسكينه هي كتهضر معايا وانا كنقول دابا صافي زعما بغيتها غير تمشي تعطيني ديك الخطر باش انا نجلس ناكلو تالمون كان شهوت السكسو. فريمون ميرسي بوكو سكينه بوغ ديك الطياره تاع السكسو. Est-ce que tu as un permis de conduire? Oui, donc j'ai eu mon permis en 2007, à 17 ans. Est-ce que tu conduis en Belgique? Elle dit une question, ça va. Tout simplement parce que ميجي de la Belgique parce qu'après là انا je peux pas conduire حيت ما عارفاش الطرقان ما غاديش نعرف نسوق وانا حاطه جي بي اس دونك صعيبه. دونك ابخي ملي حفظت الطريق ونولي نعرف انني نخرج بوحدي ونقول لو كود دو لا روت هنايا مبدل. دابا جو بونس راكم عارفين. بعد هاد لا فيديو هادي جو بونس ما فين جا اشتي ما بروميير فواتور جو كوندوي ترانكيل. جافي الخلعه انني ندخل في التونال من بعد داكشي ستاسيونمون صافي الحمد لله دابا كلشي هو هذاك وليت كنركب الطريق كنمشي كنجي الحمد لله. زعما راه خاصك نتينا تافرونتي لي بور ديالك وتقول زعما صافي زعما راه شوف راه كلشي في الراس فريمون راه كلشي في الراس. suivante et quel est ton parfum préféré? J'adore les parfums fleuris. Fruité. هادو sont mes parfums, c'est les senteurs que j'adore في les parfums. انا ما عنديش حتى شي حاجه بريفيري، انا كنشوف الحاجه نشريها وهي تعجبني وتعجبني تقول خاصني نشري وحده اخرى. tout ça. Pareil, fleuri, fruité. ما عنديش ان بارفان بريفيري مي عندي دابا بزاف ديال لي بارفان اللي حليت ديرنيامون اللي كلهم عجبوني واللي فريمون كلهم باغي نهضر لكم عليهم ندير لكم فيديو تاع مي بارفان دو مومون اللي غنديرها بيانتو حتى هي حيت فريمون ريحات زوينين بزاف خاصكم تشموهم حتى نتوما وتجربوهم. دونك هادي غندير لكم فيديو ابا. Plus mauvais et meilleur souvenir. Alors mon meilleur souvenir c'est ça va pas être un meilleur souvenir mais je dirais la meilleure sensation. La meilleure sensation c'est que à chaque fois que quelqu'un me demande qu'est-ce que tu en penses sur l'accouchement naturel ou la césarienne, elle je dis tout le temps l'accouchement naturel. Tout simplement parce que mon meilleur souvenir ou ma meilleure sensation, le meilleur moment, c'est le moment اللي حسيت بالإناث خارج. On est vraiment حسيت. Donc vous imaginez باش حسيت وكاين حسيت mais tu sens mais ton enfant خارج. هذاك c'est mon meilleur souvenir. ملي سمعت لا كيستيون دابا جي بونسي على لا ميم شوز اللي هي لاكوشمون ناتوريل. لاكوشمون ديال ايناس ديك الساعات كان عندي كيبان لي زوين مي جو بونس كو لاكوشمون ديال ملاك اللي تي ميور حيت كتكون عارفه شنو كيتسناك باسكو بور لا دوزيام فوا ولت افيك ان ديكلونشمون دونك كنديروا هذاك ارتيفيسيال ان ديكلونشمون باش نبروفوكيو لاكوشمون. دونك كنت عارفه شنو كيتسناني اي لاكوشمون كان زوين لان سيتي مون جينيكو اللي متبعني اللي تبعني لا غروسيس كامله هو اللي ولدني ماشي بحال لا بروميير غروسيس لان جينيكو كانت عندها اون كونفيرونس صافرات دونك ولدتني اون بيرسون اللي ما كنعرفهاش اي فريمون كانت عصباتني ديك السيده هذيك مي واخا داكشي زعما سيتي لا سونساسيون مي لا سيتي فريمون لا سونساسيون لونفيرونمون كلشي كان زوين اي دونك سيتي افيك مون جينيكو هو اللي ولدني. Et l'une des choses اللي كانت واعره pendant l'accouchement من غير انك تحس بالبيبي هابط وداكشي كامل سي pendant tout l'accouchement كانوا عاطيني مرايه دونك كتشوفني كيقرب راسي يخرج لي كيبدا يبان فهمتي كتعرف راسك انك شويه افونسي ماشي تقول لك اوني بريسك كنتي ما عارفاش راسك فين هاد بريسك فين وصلتي لا اوني بريسك راه كيبان لك الشعر كيبان لك داكشي كامل دونك لا فريمون سيتي مي دو زاكوشمون اي سورتو لاكوشمون ديال مالك حيت كتكون عارف ديك الاحساس نتاع انه البيبي خرج وديك الشيء كامل كيجيو يحطوه فوق منك واخا ان سيغتان مومون صراحه تخلعت وسيتي لا بور دو ما في وزعما اللي كتبها على شي واحد سكو ملي حطوا فوق مني مالك زرقاء ما كتحرك ما حتى شي حاجه جو سي با واش فايت اللي قلتها ولا لا هادشي في شي فيديو مي فريمون هكا عرفتي ديك يديها مدلدلين يديها هابطين هكا فريمون ديك اليدين هكا هابطين والو هما كيديروا هذيك لي بتي ماساج كاردياك فوق كلشي وعرفتي انا ديك اليدين تالمون كانوا هابطين فوق مني والبنت ما كتحرك ما كتغوت ما والو عرفتي تخلعت وجمعت لها يديها قبضتهم هكا زيرت لها يديها هكا وطلعتهم لعندي حيت ما كتقدا ديك اليدين هابطين عليا كيتحركوا سيتي تروماتيزون عرفتي زيت لها يديها وهما كتحس ملي كيديروا لها ماساج كاردياك
وجينيكو قابط في لو كوردون امبيليكال كيشوف واش كاين لي باتمون لان تما كيبان واش كاين زعما لو كور الله يستر واقف ولا شي حاجه كاين لي باتمون وداروا الاكسجين داكشي عاد باش غوته عرفتي عاد باش طلع فيا النفس. جو بو با بارطاجي معاكم لا فيديو تاع الولاده لانه سي ترو انتيم مي تشوفوا لا فيديو تاع الولاده وتشوفوا الخلعه اللي كانت فيها ديك الساعات ولا اللي كتب على شي واحد فريمون الحمد لله. Une autre question, donc voilà, je voulais te demander quels soins tu adaptes pour le contour des yeux parce que comme toi j'ai des lignes sur mes yeux depuis toujours. Et elle s'appelle Leila comme moi. Donc elle a des petites ridules ou là des rides d'expression là je sais tout. Mais en fait j'ai jamais fait un soin contour des yeux sauf elle dit en tout cas donc elle dit 9 jours. Depuis وانا كندير لي سوان كونتور دو لوي مي انا جو شيرش بوكو بلوس ليدغاتاسيون ماشي نقولك شي حاجه اللي غتنقص من الريدول ولا شي حاجه لان لي ريد ديكسبرسيون لي ريدول داكشي كامل راه كيجي افيك لاج il faut s'accepter اننا كنكبروا accepter ان سارتان مومون انه غادي يطلع لنا الشيب نحيد الكليسي دونك المهم اكسبتي دي تروك اللي غايجيو معنا ما نحاولوش اننا نبدلوهم. انا بعدا جو شيرش انني ليدغاتاسيون ما نحطش بوجهي يكون عندي لو تان زوين مي الا جيت نقول لكم بحال دابا ما عرفتش شنو بحال دابا هاد الريد هادو اللي عندي هنايا نتوما ملي غنجمع عيني هادو سي با غراف سي با لا فان دو موند على باز ماشي دايما انا جامعه عيني دايره بحال هكا ملي الا جمعتهم وبانوا راه عادي راه حنا كنكبروا راه كلشي كيكبر اي الوغ اي فوالا لي شيري دونك غنجيو لا فان ديال هاد لا فيديو هادي جيسبر انها تكون عجبتكم. انا فريمون عجبتني حيت شفت التطور وشفت التغيير في الشخصيه ديالي التغيير فيا انا في شكلي في كل اللي انني تبدلت فوالا دونك جيسبر فريمون ان هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وما تنساوش قولوا لي نتوما شنو هو التغيير الكبير اللي لاحظتوه فيا خليوه لي هنايا في اون كومونتير قولوا لي شنو هي الحاجات اللي تكون مبدله فيا قولوا لي اوسي شنو هما الفيديوهات اللي تبغيو تشوفوا في القناه ديالي. سور سو جو في دو غرو بيزو ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سلامه.